مرحبا أصدقائي. اليوم غنبداو مع غدياتنا الموديل ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون. هو واحد الموديل اللي عنده علاقه بلورغانيزاسيون ديال لونتربريز، دونك الماناجمنت ديال لونتربريز. كيهضر على لونتربريز والمكونات ديالها واي المسائل. هو كيكون كريفيو يعني تحضيري وتقديمي. هو عباره عن انتروداكسيون اللي كتقدم لنا هذا الموديل لونتربريز اي سون انفيرونمون. دونك لونتربريز كواحد يعني مجموعه من المفاهيم اللي كتدور حول هاد لونتربريز. دونك هاد الموديل هو كيكون في بالنسبه للناس ديال جيستيون دونتربريز في لوف بي بي تي ولا ديال الكونطابيليتي، وحتى الناس ديال الفاكولتي اس 1 يعني كيقيسهم هذا الموديل هذا بالنسبه للموديل ديال الماناجمنت. دونك اليوم غنشوفوا الكونسيبت دونتربريز. ما غاديش نتعمقوا بزاف في الموديل. غادي نشوفوا اليوم لانتروداكسيون يعني مقدمه على لونتربريز. دونك كومونيمون كيس كون انتربريز، يعني بشكل عام بغينا نعرفوا شنو هي المقاوله او لا المقاوله، يعني اون انتربريز يعني مقاوله او لا واحد المؤسسه اللي كنخدموا فيها. دونك غنشوفوا واحد لابروش تراديسيونيل دو لونتربريز، يعني غنشوفوا واحد المقاربه تقليديه اللي من خلالها غنشرحوا المقاوله بواحد الشرح اللي هو تقليدي وعادي. يعني اون جينيرال شنو هي المقاوله. كيسكو لو سيستيم انتربريز، يعني هنا غنشوفوا المقاوله ولا لونتربريز كنظام، يعني كواحد المنظومه، كواحد النظام متكامل ومتجانس، يعني كيتكون من مجموعه من الاجهزه. دونك غنشوفوا يعني هذا كيدخل في الاطار ديال لابروش سيستيماتيك دو لونتربريز، يعني المقاربه. يعني غننظروا لونتربريز ماشي ديك النظره التقليديه اللي كنشوفوها بها، وبالتالي غنشوفوا لونتربريز كواحد النظام، كواحد الجهاز يعني اللي فيه مجموعه من يعني واحد النظام كيتكون من مجموعه من الاجهزه اللي مجموعين مع بعضياتهم، كيتواصلوا مع بعضياتهم داخل واحد النظام معين. دونك غنشوفوا quelles sont les caractéristiques du système entreprise، يعني شنو هي الخصائص اللي كيتميز بها هاد النظام ديال الشركه اللي كتبني عليه المقاوله. دونك لي كاركتيرستيك دو سيستيم انتربريز، يعني كما قلنا يعني الخصائص اللي كتميز هاد النظام اللي كيميز المقاوله. دونك غنشوفوا كيلكو ديفينيسيون، يعني بعض المفاهيم وبعض التعاريف اللي كتحاول توضح لنا وتبين لنا شنو هي المقاوله. Donc l'entreprise est l'agent économique dont la fonction principale est la production de biens et de services destinés à être vendus sur un marché. Donc l'entreprise يعني المقاولة هي واحد الفاعل اقتصادي، يعني كنقولوا ان اجون ايكونوميك. يعني ان اجون ايكونوميك هو اي حاجه اللي كتكون داخله في الاقتصاد وعندها تاثير، بحال مثلا المقاولات. المقاوله هي اجون ايكونوميك فاعل اقتصادي. لي بونك الابناك هي اجون ايكونوميك فاعل اقتصادي. الدوله ايضا فاعل اقتصادي اجون ايكونوميك. يعني العالم الخارجي ايضا اجون ايكونوميك، يعني الزبناء هما اجون ايكونوميك، يعني الممولين والشركات المنتجه اجون ايكونوميك. دونك اجون ايكونوميك هو واحد الفاعل كيكون في الاقتصاد. دونك لونتربريز هو اجون ايكونوميك، الوظيفه ديالو الاساسيه هي انتاج يعني منتوجات وخدمات اللي غدا من بعد سيتم بيعها في واحد السوق معين. Donc l'entreprise est l'agent économique dont la fonction principale est la production de biens et services destinés à être vendus sur un marché. Donc l'entreprise est un corps social ayant une fin économique, la production. Donc تعريف آخر المقاولة هو واحد الكيان اجتماعي، يعني كيكون واحد من الناس خدامين، وكاين واحد كننظروا ليها من واحد المنظور اجتماعي.
يعني الناس كتخدم، كنحيدو الشوماج، كاين واحد الانتاجيه، عندها واحد الهدف اقتصادي طبعا هو الانتاج، يعني انتاج منتوجات يعني او انتاج بعض الخدمات. ايضا من بعض التعاريف اللي كاينه: l'entreprise est une affaire commerciale ou industrielle dirigée par une personne physique ou morale privée, unité économique de production. يعني يمكن نقولوا بان المقاولة هي واحد العمل، يعني واحد العمل يعني او واحد يعني واحد الصفقة يعني تجارية او صناعية، بعض الاعمال تجارية او صناعية اللي كيتم تدبيرها وتسييرها من طرف واحد الشخص، يعني واحد الشخص يعني اللي هو فيزيك، يعني انسان، واحد المقاول او لا واحد صاحب الشركة او لا رئيس هذيك المقاولة، او لا مغال بريفي، يعني تكون شركة عندها واحد الاسم قانوني، يعني اما شركة سارل او سوسيتي انونيم او لا الى غير ذلك. دونك هي وحدة اقتصادية للإنتاج، unité économique de production، وحدة اقتصادية للإنتاج. هذه أيضا من بين التعاريف ديال l'entreprise. L'entreprise أيضا، une entreprise est une organisation qui met en œuvre différents moyens. يعني المقاولة هي واحد المنظمة اللي كتوضع مجموعة من الوسائل appelé facteur de production. هذيك الوسائل كنسميوها وسائل الإنتاج de façon optimale pour atteindre les objectifs qu'il s'est fixés pour la production ou la commercialisation de biens et de services. يعني كتوضع مجموعة من وسائل الإنتاج بواحد الطريقة المثلى، يعني بواحد الطريقة مدبرة ما فيهاش ضياع، بحيث أنها كتحقق الأهداف ديالها اللي وضعات، يعني من أجل الإنتاج ديال المواد أو الخدمات، من أجل بيع هاد المواد أو هاد الخدمات في واحد السوق. دونك هادو كانوا تعاريف شنو هي انتربريز اون جينيرال. دونك يعني دابا اليوم شفنا واحد لانتروداكسيون من هاد الموديل باش ما نطولش عليكم بزاف. يعني لونتربريز هو واحد يقدر تكون واحد الفاعل اقتصادي، واحد لاجون ايكونوميك اللي الهدف ديالو الاساسي والرئيسي هو الانتاج ديال بعض المنتوجات او بعض الخدمات غادي نتباعوا في السوق. يعني وهي ايضا واحد الكيان اجتماعي كيكونوا فيه الناس خدامين، كيكونوا فيه الناس كيخدموا، يعني هي واحد الحاجه اللي كتساهم في خلق فرص الشغل وفرص العمل وكتقضي على البطاله والشوماج. دونك هي واحد العمل تجاري وصناعي. الصناعه كتميز الصناعه والتجاره، يعني وكيتم تسييرها اما من طرف اشخاص، يعني افراد، او من طرف مجموعه من الاشخاص. يعني غنشوفوا لا كلاسيفيكاسيون جوريديك ديال لونتربريز، غنشوفوا لونتربريز انديفيديوال يكون فيها شخص واحد، وغنشوفوا واحد الشركه كتسمى سوسيتي، يعني اللي كيكونوا فيها بزاف ديال الناس شركاء. وشفنا بان هاد لونتربريز هذه كدير مجموعه من وسائل الانتاج اللي زابيل فاكتور دو برودكسيون، يعني وسائل الانتاج بواحد الطريقه معينه بحيث انها كتحقق الاهداف ديالها. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. تابوناو لاشين باش تستقبلوا يعني التتمه ديال الدرس ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون، وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي باغيين يقراو هذا الموديل ديال لونتربريز اي سون انفيرونمون. نضرب لكم موعد الفيديو قادم ان شاء الله، وكنتمنى لكم التوفيق.